كسر ديوان. ود العالي دي هنا. الحاجة العالية. شوفي كرسي الخلا خلا عادي ديال باش انا في مسقرنا كنت رويك. طبعا. واضح كاع نقارن. ثاني هنا نسينس. الله يبارك. فان زمور ايه وقت كتلقوا كشتواني هذه فان زمور زمور اه ها هي توضع هكا يا ساحل ما لقوا وقت هذه يوغينا هي فارة لا تولي راهم كيتوافع كاكينا كاكينا كوش مش كسا وما لقيت ساعة 100% مو قلت شحال نلقم ذاك شحال كي انا يونيك يونيك مو مو يشك ساعة خاطر كي جميع يتفعل وما وصغاريس ما يلقي القيمة كاين قاعد نكسكاريش ما يفوق تفونت ومن سيا normalement زعما زعما دكسا غير باقي هكا كيد ياك هكا هكا صرنوس ياك زعما سنوسيا من بعد ديكولي زاكي دا واحد وشك اسود شو كان بدا كديفا شو كديفا لا هادشي سواقي سواقي لا نشوا لا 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 ثاني ايوا سير حوتك الوكال صافي ثلاثة نتاك تغليد ثاني تتوصل كي كيسكسي انت كي عنده الزواج مليح هنا نقل الشتوى هذاين راه راه واقين علاش طبعا ذا وقع ذيه وقع ذيه وقع ذاكي اسمع سجمان سمغلونا راه يعني واش انا راه يوان ايه وين دندوين وين هكا كيف خلطوا ضرر خلطوا وين مليح؟ ايه ناس القملة مازال ولا واقف ما يطلع ذا ويصيق ما وايس هذا زور ايه زور فوتاكين والله تهاب يوان نويا ولا طول هذا يوسيا يوسيا هيك انا زعما ثم نكيل كذا جينا واقع على كتوالي طيران ايه وقي ايه وقيش جي وقيش جي كذا جي ماشي نسى هذا فلاح في الطابع سو وقال ني تبان يد سنخل يمقرنا كيفان نيد ايه الى قيك واقي ايه هادي فان ازكزا وقي مليح وين الناس تكسخ هذا هو قاد المقص يداد ايه بعد الطبع دوك كسوس ديجا راي ايه كساسن فرسختا الله يكرم الله يبارك ايه فرسختا كويس هما انا كثير دافو لا يعني لا حاجة يعني ما يقول وحدك الكسوس تيراكي ايه هذا الموسى ولا مكسخ باش نشرح راه واضو خاطر مش راك نشرحك واضو ايه وين يتقوى ذا جيخ مازال بغا تخلطو هذا تشد كنس العقل. ولات ايه كلا ما قاعد فيك ما تشوف اش كسط ما كذا إما جيت إما جات شم ديك واش تلاقي ايه يسقى مليح ايه واش البلاستيك البلاستيك يهري ايه هذا نظر جات ايه ولكن تقعد يفرس.